يا اخي ما دور لنا من هنا من هنا. ها مشكلة، احنا يعني كأن عندنا يعني انحياز كبير لسعد بن جدران. ايه، وكل ما حمية. نقول قصايده، إيه، كل ما نقول قصايده قالوا انكم متحيزين، مع ان اكتشفنا ان العالم كله متحيز واي سعد بن رجل جدران. يحب الثقافة والادب ينحاز مع سعد. عز الله، هذه ما فيها كلام. يقول ودنا بالطيب لو في الدهر جحاط طيب. كل ما تخلص مع الناس كنك تغش، يا كلام مدة وفاء لا تحرم وش تجي، كان جتك سالمة حبيتك خشها. كل ما شبيت نار المحبة مع حبيب قام يسحل في مشاهيبها ويرشها. كل ما قابلت لك في الزمن وجه غريب، مثل ما قال المثل دام تمشي مشها. ترى هذا حطه يا اخواني حتى في السيارة، لما نحدك بالسيارة بعدين لو جانا مجال كلمتكم. الان تونا جاي من قضايا صلح ثنتين، المثل ده طبقوه في حياتكم. كل ما قابلت لك في الزمن وجه غريب، مثل ما قال المثل دام تمشي مشها. مشها.